بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد النبي الأمي الكريم. أهلا بحضراتكم في لقاء جديد ومنتج جديد من منتجات الصيدلية السعودية. هنتكلم عن أهم المعلومات اللي فيه. طبعا انتوا عارفين المنتج اللي موجود قدام حضراتكم ده البيرال فيكس سوليوشن أو المحلول البيرال فيكس أبو فرشة، ومشهور استخدامه في تقرحات الفم والتهاب الأغشية المخاطية المبطنة للفم والتهابات اللثة والتهابات اللسان، وبيستخدم برضو كعلاج مساعد عند الإصابة بالفطريات اللي هي بتاعة الفم يعني أو حق الفم. تمام. ولكن في يعني تحذير أو زيادة أمان ما نستخدمهوش فيها أو في الحالة اللي أنا هقولها دي. نفس هذا التحذير بينطبق على منتجات الأسبرين، الريفو، الأسبرين الأطفال، كل ما هو ريفو وكل ما هو أسيتايل سلسليك أسيد، لأن البيرال فيكس بيحتوي على الأسيتايل سلسليك أو حمض السلسليك. تمام. ما ينفعش نستخدمه للأشخاص اللي هم أقل من 16 سنة، ده بصفة عامة، إلا لو الطبيب قال على كده إنه ينفع نستخدمه. فأنت خليك حذر، مش بمنعك منه تماما لكن خليك حذر. ليه؟ خاصة لو كانت العدوى أو التقرحات دي جاية من التهابات فيروسية، لكن في تقرحات جاية من فطريات، أو الطبيب قال لك ينفع تستخدمه، أو الصيدلي حدد لك إنه ينفع تستخدمه، ما فيش مشكلة، أو أنت غلب على ظنك إنه ما فيش عدوى فيروسية. المشكلة بتحصل لما بيكون في عدوى فيروسية لارتفاع درجة الحرارة. يعني مثلا حصل عدوى فيروسية، حصل بعدها ارتفاع درجة الحرارة، حصل بعدها أعراض أخرى، حصلت بعدها تقرحات زي كده في الفم، ما ينفعش نستخدم الأسيتال سلسليك أسيد، لأنه ممكن بتحصل حاجة اسمها متلازمة ري. متلازمة ري دي بيبقى فيه مشكلة في الدماغ أو الكبد، وحتى إن كانت نسبة بسيطة. ففي الحالات دي في الأقل من 16 سنة فقط كن حذر، فقط كن حذر، وارجع للطبيب قول له مواصفات الحالة بتاعتك، هل ننفع نستخدمه ولا ما نستخدمهوش. ودي كانت أهم معلومة عن هذا المنتج من منتجات الصيدلية السعودية. أتشرف أنكم تتابعوا جميع أقسام قناة أخيكم الدكتور الصيدلي يوسف الأنصاري. هتلاقوا قسم للأدوية بصفة عامة، وقسم للأمراض بصفة عامة، وقسم للأعشاب والتجميل، وده كنت في قسم الصيدلية السعودية اللي بتهتم خصيصا للمنتجات الموجودة في المملكة العربية السعودية لكل المواطنين والمقيمين فيها. تحياتي لحضراتكم، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.